قناة الدراما المغربية. لا تنسى الاشتراك وتفعيل جرس الإشعارات لتتوصل بجديدنا دائما. الله أكبر. ليش التاني ليش مشيت غلنا ضربنا عيون وبيش بلاني روحك واني ليش التاني تن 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 مالك ليلى وين فرحان من قلبك كلشي خدمتي صحابي دارنا حياتي كلها ايوا سعداتي الحاجة اللي تعجبك تعجبني انا عندهم السلعة زوينة طرية شوف كي داير خايب خويا اش كتلما انا ما غاديش نسمعك خويا اش كتلما لا شوف عندهمش الثلاجة مالك عيطت لي ماما واش نجاوبتيها وعلاش صافي حميد عييت ما يقرروا بلاصتي واش هما اللي كيقرروا شنو نقرا شنو نخدم شنو ناكل شنو نلبس بزاف بارك عليا جا الوقت فين خصني نختار راسي بلا ما نرجع حتى شي واحد ما عطيك فيك عارفك الا خديتي شي قرار كتكوني قاده به حميد دو مينوت انا عيطت في التليفون الو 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 ماما كتسمعيني صافا ولا ماما ميمكن ليش ماما راه قلت لك ميمكنش شوف ماما راني كبيره وعارفه راسي شنو كان يلا وصلني على بابا واش بغيتي فلوس مالها يا كرباس مال هذا شنو بغا ما بغا والو يلا نمشي صافي يلا نمشي اليوم غيكون ضرب على الشواحن الاطلسيه في الصباح وفي الليل غيكونوا السحب عابره كثيفه باقصى جنوب غتقدر تعطي بعض القطرات
ديال الدار فاش تربيت. جنة هنا فين كنعيش أحلامي وكنسى مشاكل. بغيتك تعيشي حياتك معايا أنا. فين ما كنا بجوج هاديك هي الجنة. خايفة عمتك ما تقبلنيش. الحمقى، واش كاينة شي مرة في العالم ما تبغيش الولدة امبالفة بحالك؟ شتي عمتي راها مرة طيبة، ما يكون غير خير ما تخافيش. تعطلتي يا حميد. الدار زوينة حمد. شتي هاد لي ديكور وهاد لي طابلو عمتي اللي دايراهم؟ دوق حتى انتي دوق غيكون زوين. حتى حاجة ما بغيت تغير في الدار. حتى شي حاجة ما غادي تغير عمتي. عمتي راني هضرت الليلة على دوقك في الضيعة، والله ما كرهت ديري لنا شي شيوة من يديك. ساليت مع الطيب بشحال هادي، جبت الناس من تجي. وقال غادي نباتو بلا عشا اليوم. شكون اللي قال لك راه انا اللي غنطيب؟ انت اللي غادي تطيب. انت والله تنطيب بالله، انا ما عارفه والو انت. يلا يلا نشوفوا بيوت الناس. هذا هو بيتك، هذا اعز بيت عندنا في الدار. هنا فين تزاديت؟ بقى هو ها اللي مات الوالده الله يرحمها، ما عمر شي حد بات فيه. انت اول وحده. عجبك؟ بامسك حل ما بغاتنيش. بالعكس نهار اللي قلت لي غتجي معايا شحال فرحات. انا كيبان لي غير مع العيا والطريق وليك انت كتقول اي حاجه. كذب. شنو ندير لك العشاء؟ انا بصح تيقتي تلاطيب. والله حتى تنعرف نطيب. سير بعدا نجيب لي فاليز من الطوموبيل. غنجيب لي فاليز. وشنو بغيتي تطيب لك العشاء؟ انت عاونا انا وياك اسكتي. حبيبي واخا عمتي انا جاي. محتاجة عمتي.
عمتي. صرعنا حميد الجنل. واش غنبدا نعاودو نفس الهضرة؟ راسي نورمال ليلى. السيدة عمرها ما شافتك، عمرها ما تلاقات معاك، عمرها ما هضرات معاك، سي نورمال تخاف. وزيدو راه كتخاف عليا من البنات. رحمي بقى راه خصها يعجبك الحال. عرفتي ملي كضحكي كي كتولي. شكون هذا انت؟ شكون تيصير؟ شتي كي كنت؟ هادي امي الله يرحمها، كسميتها صالحة، ماتت وهي كتولدني. شي حاجه هي امي، هي با، هي اخويا، هي اختي. فهمتي دابا ليلى؟ بغيتي الماء سخون راه كاين في الحمام. واخا انتي شكرا. شحال هادي وانتي كتعرفي حميد؟ شهرين ولا ثلاث شهور كنا تلاقينا في التران. خير تو صباح النور. شنو هذا؟ هذا كولي ديال الوالده ديالي الله يرحمها. ما كاينش شي وحده تلبس احسن منك. انا خطك عليا حمد. يلا نوض فطري، راه عمتي كتسنانا. عرفنا ما كيعجبنيش نفطر. ليلى واش بغيتي تحيح علينا؟ يلا نوض صافي. عرسالة انا جاية.
وصافي سير خليني نسمعك شوية عافاك ياك بغيتي نفطر يلا ماما وغير شوي نهضروا غير شوي وما نعطيني شي وانت خليني غير نشوف فيك حمد. شكون هذا اللي كيشوف فيك؟ راجل كنا تلاقينا في الطريق وهضر معايا. واش راجل الشارع؟ هو كان واقف تما في الجردة. راه ما يمكنش يا ليلى، حنا راه بعادين على الطريق. كنقول لك كان واقف تما. ليلى، يلا نمشيو، ما تخافش. ليلى حنا راه بعاد. ليلى يلا. ما عمرتي مخلوق وصل هنا. داري ديما محدية لا من المغرب ولا من البراني. عمتي انا حسيت بيه البارح في الليل بين الشجر وفي الصباح شفته هذاك شي حد تلف على الطريق وملي شافك هرب حميد كنقول لك شفته بعيني ديك ما كاين حد هي ما كاين حد عمتي راه ليلى عيانه راه ما قصداتش علاش كتعامل معايا هكا شنو درت ليها عافاك ما تديش عليها عمتي بصح مراه عصبيه ومزاجيه ولك والله العظيم الا قلبها طيب حميد ما تغوتش عليا انا راه ماما بابا عمرهم ما غوتوا عليا حتى انت ما تغوتش عليك علاش تبقي صغير ليلى راه عمتي هي اللي عندي في الدنيا راه ما عندي لا عائله لا والو ما نقدرش نقول لها والو علاش كتقلبي راسي غادي تفرك شوف انا غنطلع دابا للسونطرو ونجيبها لك معايا ما تخلينيش معاها بوحدي مشي معاك بالعكس يا ليلى انا بغيتك تبقاي حداها بغيتك تبقاي تهضري معاها وتقربي ليها تقدر تحل لك قلبها عافاك يا ليلى صافي عمتي قبيله ما بغيتش نخلعك حميد احساسه رهيف ما نبغيش يحس قلب امان هو ما ناقش عمتي
ما عمري ولدت. حميد ولد خويا اللي صغار مني، وصالحة الله رحمها ولدته وماتت. خويا ما صبرش على موتها، حس بالضياع ومرض، هذاك هو اللي خلاني نجي نقابلو. ومعها مرأة آية في الجمال. ديما بحال هكذا زيد من هي راه معذوره. معذوره؟ اش ناقصك اخويا؟ تق من القلب تبقد روي ما نلقاش ليك. صافي صافي وبركه. عافاك اختي، انا ماشي دري صغير باش بقيت تعاملي معايا بحال هكذا. فوق هادشي هادي حياتي وخليني نعيش فيها كيف ما بغيت. مشات في سحورها محروسه
الجدبة. سدات عليه في الكوري، كنت كتحديه بالجوع. زيد لا ماما راهي طلع منا. ومن بعد شنو بقى؟ سحورها خرج لها العقل، قتلتها بزوج وحماقت وتهت، قلبنا عليها، لقاهم هما اللي الغنم ميتة في الغابة. حميد أنا اللي ربيته، ما كيعرفش شي مرة أخرى من غيري أنا. أنتي طبعا حميد راه كبر حميد عمره ما كبر، حميد ديما صغير. أجي لهنا. مين جاك هذا؟ عليا حال خلعتيني يا عمتي، تعطلتي انت يا عمتي، راه خسرات لي الطوموبيل نهار كله وانا مسخسخ معاها. بلا ما تكمل
عطلت حامد. قلبتي طلع لي النهار مكفس، تفرقعت لي الرويضة، مصيبتها تغفر لي الله الذنوب. مالك يا ليلى؟ مبقيتش قادة، صافي مبقيتش قادة، تخنقت، برك علي بزاف، صافي بغيت نمشي بحالي. ما شت ليلى، أنا ما فهمتش، يا كنتي معايا علاش كتخافي؟ عمتك ما عرفتش هذيك السيدة مالها، ما فهمتهاش، بغيت غير نعرف شنو كاين، هذيك السيدة ما مفهوماش. حتى أنا ما فهمتش، حتى أنا ما فهمتش شنو عندك مع دعمتي، ملي جيتي لهنا وأنت كتشكاي. بغيتي نمشي ونمشي. شنو هادشي؟ عمتي مال ليلى؟ علاش عطيتيها الكوليد لصالحها؟ عمتي صالحة ماتت وزيدون، هذيك غادي تكون مرتي. أغراض صالحة كتبقى ديال صالحة. أنا طلع لي هادشي في راسي وما بقيتش حامل نجلس في هاد الدار. الله يرحمه كان مولوع بالقنص، كان عزيز عليه الأرنب. دايوغ عمتي طلعت كتشبه ليه. عمتك باين عزيز عليها الأرنب، حتى أنا ما تصورش شحال عزيز عليها. شوف يا ليلى، راه كلها وطبعه. إيوا أنت عارفة. أنا مبغاش تفهم لي واحد الحاجة، علاش ما بغيتيش تقولي لوالدك على الخطوبه ديالنا؟ انا ما كنش العالم كله يعرف. لا حامد، ماشي دابا، جا الوقت فين خصنا نتحمل مسؤوليتي لراسي. ما غاديش تندمي، واخا نعرف نتخلى على عمتي ونعيش غير انا وياك. تقدر الا عاونتيني؟ نقدر. ليلى غير ارتاحي، انا اللي نكمل جمع الطبله.
شكون؟ شي واحد كان في داك الكرسي هاك. ما كاين حتى شي واحد كان غير انا وياك. نقول لك شي واحد جالس في داك الكرسي. شتي راه ما كاين حتى شي حد. شفت شي واحد جالس في داك الكرسي. ليلى راك عيانة. طلعي ترتاحي. غدا غنمشيو من هنا. يلا. ليلى. شفتو. Oh.
حميد. حميد عمتي هادشي اللي كديري فيه راه ماشي معقول. انا راه كنبغي ليلى وتا هي كتبغيني وزيدونا عمتي راه غنجي واحد النهار غنمشي عمتي. عمتي غدا بالصباح غادي نمشي. يلا تبقى على خير. ماشي هادشي اللي كنت بغيتو. بالعكس القرار كان عليا ناخدو من شحال هادي. انا وعمتي عمرنا ما كنا كنتفاهم، كانت ديما كتبغي تسيطر عليا. من صغري وانا مالك ليلى راجل. ايه لا حمد سينا شكون هو؟ ايه اجينا. ايه حميد يا
عارفكن ها؟ يلا لا تمسك راس البن بن. انت حميد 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 هربي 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 Ah!
انا عمري ما كنت هكذا. عرفتش هادشي دابا منين جاني؟ ولكن متخافيش ان شاء الله دابا نبرا، دابا كلشي رجع كي كان. المهم انتي وانتي خصك تصبري، راهو يعافك. ما تسمحيش فيها Thank you.
ماما نوضي ماما نوضي الزنقة وراه يعد ما تشوف حياته في موته وانا وحميد شنو ذنبنا كلكم راويات كلكم كذابات كلكم حميد سكتي سكتي انا ماشي راوية سكتي حميد عرف عرف سكتي سكتي هكا انت اللي غتسكتي انت اللي غادي تسكتي يا عمتي انت
عطلتي. شنو هذا؟ هو هادشي كله ما عقتيش انت حامي، انت اللي خطفتي هاد البنات. براو دابا خدمتي عقلك. مايمكنش، منقدرش نتيق. انت انا ما كنتيقش وحده واعيه وقاريه بحالك تمشي مع واحد يلا عرفته هذه 3 شهور بلا ما تقولها لا والديها لا صحابها. انا ثقت فيك يا حامد، انت عيشتيني في الرعب اللي عمرني ما شفته. انا الرعب عندي لعبه وانا كنحماق على اللعب. خديجه، نعيمه، سعيده، نرجيس، سوسن، حورية، قالت لك البلاصة راهي. لك بلاصة ديال ليلى. ماشي لهنا. ما غاديش تتصور وغندير تصورتك هنا مع هادو. سمعتيني؟ غندير تصورتك هنا مع هادو. أفينا تربي ليلى. فينها؟ أنت ميتة ميتة، ما عندك فين تربي. حتى واحد ما يقدر يهرب مني. سمعتي؟ ماما ماما انا كرهت على راسي. ماما ماما ما كيهضر معايا حتى شي واحد. ماما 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 بغا تهربي. بغا تهربي من الجنة ديالي. حتى واحد ما تقدر تهرب. ليلى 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 راوية مش مني. على راسك. انا راوية. انا راوية. انت راوية. راوية. انت راوية. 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 اشيل هنا، اخذتك وانت حرام، اخذتك، اشيل هنا، اشيل هنا.
ولادي ولد حرام، انت اللي خدمتي اجر هنا. بك عندي ما قتل. لا عمتي أجرني وهجر فراشي. عمتي عمتي كنت بغيت غير نعيش، نحس براسي مرة فحال كاع شي اللي كنت بغيت. كنت بزاف على بك، نحس مرة حرة فحال بك برد مني.
تخافيش عرفت ولدي ما تخافيش الجنة ديالي كلكم بغيتو الجنة ديالي وهادي الجنة ديالي مالكم شنو ناقصكم ياك الدواء كنعطيوه ليكم كنوكلوكم وعبدتي كتهلا فيكم شنو بغيتو الراجل الشرف شحال هو تبعك وانت كعبرتي يقتل ياك بغيتي الجنة ديالي وهادي الجنة ديالي ها هادي الجنة ديالي الراجل الشارف مات ماتوا عمتي الرياض وكلكم غتمشيو عند عمتي الرياض كلكم عندك وتسحب لكم انا كنكرهكم بالعكس انا كنبغيكم من قلبي انا جبتكم لعمتي باش تلبسكم وتغلى فيكم جبتكم للجنه ديالي ولكن انتوما بغيتو تهربوا انتوما اللي بغيتو تهربوا هربت من الجنة ديالي اللي كيبغى يهرب من الجنة ديالي اللي كيبغى يهرب من الجنة ديالي
خاصو يتدفن حتى هو. مشي تهرب حتى هي تولي فضحانه بحال الاخرى. شويه عليك غير شويه. عرفتي هاد الدجاج ياك؟ شربتي الدواء ديالك؟ يلا نمشي نتفكو من هاد الجدرتيلات هادو. شغل هذاك شوف يفوان سالي غنجي عندك سامية غنجيبك للدار اللي تزاديت فيها جنة كنعيش فيها أحلامي وكنسى فيها مشاكل إلا جيتي معايا ما عمرك غادي ونيت باش تعرفي على عمتي عمتي مرة طيبة أتفهم انت وياها يلا حبيبي سلام عيونه بشلاني ركواني اشداني